ايه هو شاربنس وازاي تزوده جوه اللايت روم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعزائي المبدعين، يا رب تكونوا بخير. معاكم عبد العزيز ابراهيم في فيديو جديد من سلسله اللايت روم، واللي فيها بنشرح برنامج اللايت روم وازاي نعدل على الصور بتاعتنا من الصفر للاحتراف. النهارده بقى هنتكلم عن البانل الاساسيه، وهي الديتيل بانل، او البانل اللي لها علاقه بالتفاصيل بتاعت الصوره بتاعتك. هنعرف ايه هو الشاربنس او الحده اللي موجوده في الصوره، ازاي نزودها او نقللها على حسب ما احنا عايزين، ايه هي النويز او الضوضاء او الشوشره اللي موجوده في الصوره، وازاي نتحكم فيها عن طريق الديتيل بانل. فطلع النبي كده وخلينا نبتدي. قبل ما نبتدي في البرنامج فخلينا نفهم الاول ايه هو الشاربنس وايه هي النويز وايه علاقتهم بالصوره اصلا. الشاربنس او الحده بتاعه الصوره وهي وضوح تفاصيل الصوره ونظافتها، يعني من الاخر هي اللي بتخليك تشوف تفاصيل الصوره، الخطوط اللي موجوده فيها والملامح الصغيره من غير نغمشه، من غير اي شوشره. والحده دي بتبقى عباره عن حاجتين، اول حاجه هي الاكيوتنس، وتاني حاجه هي الريزوليوشن. الاكيوتنس ده هو تباين الالوان عند الحدود بتاعه البيكسلز. لو عندنا التباين بين الالوان او الاضاءه على الحدود بتاعه كل بيكسل عاليه، يعني النقله واضحه، فبالتالي ده بيخليني اشوف البيكسل ده بوضوح، ويخليني اشوف التفاصيل بتاعه الخطوط والتفاصيل بتاعه اي حاجه موجوده عندي. في نقطه وهي الريزوليوشن، وده هي قدره الكاميرا على التقاط التفاصيل اللي في الصوره. ده بيبقى غالبا لها علاقه بالسنسور، انا هتلاقي سنسورز معينه في كاميرات معينه من 12 ميجا بكسل او 10 ميجا بكسل لغايه في 50 ميجا بكسل، وساعات كمان بتوصل ل 100 ميجا بكسل حسب نوع السنسور اللي انت بتستخدمه. تاني نقطة واللي عايزين نفهمها وهي النويز. النويز أو الشوشرة هي النغبشة اللي بتلاقيها في الصورة واللي بتخليها مش شارب أو مش حادة. والسبب الأساسي في إن أنا بلاقي عندي ضوضاء في الصورة أو شوشرة في الصورة هو إن الإضاءة بتبقى قليلة في الحتت دي من الصورة، وبالتالي ده بيخلي السنسور يضيف بيانات من عنده أصلا مش موجودة في الصورة، أو أنت ما اديتهاش ليه عن طريق الضوء، فهو بيضيفها بطريقة رفع الإشارة الكهربائية عشان ينور الصورة. والنويز دي لها نوعين، أول نوع هو اللومينانس، وده اللي هو الشوشرة بتاعت الإضاءة، وتاني نوع الكلر، وده الشوشرة بتاعت اللون. بالنسبه لشاشات الاضاءه فدي بتظهر كحبيبات ابيض واسود، وبتشبه قوي شكل الجرين او الحبيبات اللي موجوده في تصوير الانالوج. تاني حاجه بقى وهي الكروما نويز او الكالر نويز، الشوشره الملونه، ودي بتظهر كنقط او بقع في الصوره لها الوان غريبه، غالبا بتبقى احمر ازرق او اخضر، بتكون واضحه اكتر في الحتت المظلمه. وبان ده مش فيديو على ازاي نستخدم كاميرا وازاي نزود الشاربنس جوه الكاميرا وازاي نقلل النويز جوه الكاميرا، فاحنا مش هنتكلم عن الحته دي قوي. ولكن الحاجه اللي انت محتاج تعرفها ان انت لو بتصور رو، فان الرو فايل بتاعك ده مفهوش شاربنس خالص. الكاميرا بتديك كل التفاصيل والصوره بتاعتك اصلا بتبقى ناعمه او سوفت، فانت محتاج، ما دام بتصور رو، فانت محتاج تظبط الشاربنس بتاعك جوه اللايت روم او جوه اي برنامج تعديل هتشتغل عليه. انت لو ما عملتش كده فانت الصوره بتاعتك هتبقى فاقده جزء من الحده بتاعتها كده كده. خلينا نفتح اللايت روم ونشوف ازاي تزود الشاربنس ده في الفايلات الرو بتاعتك، وازاي النويز ممكن تتحكم فيها لو انت اضطريت ان انت تستخدم اي اس او عالي او كان عندك صوره عامه فيها نويز عالي. بسم الله الرحمن الرحيم. كده احنا فتحنا اللايت روم، فلو فتحنا هنا الديتيل بانل هنلاقي اول حاجه دي نويز، رو ديتيلز، وسوبر ريزوليوشن. دول هنتكلم عليهم بعد شويه، ولكن خلينا ننزل هنا للشاربنينج والمانوال نويز ريدكشن. هنا الشاربنينج ده بيقول لي انا الصوره بتاعتي الشاربنس بتاعها عامل ازاي. الصوره هنا اللي انا شغال عليها هنا هي هنا كويسه، يعني الشاربنس بتاعها مش وحش، ولكن بما ان انا عارف ان هو انا مصورها رو اصلا فايل، فالرو فايل في جزء من الحده نفسه مش موجود جوه الصوره، فخلينا نزود الشاربنس لمثلا 80. وعملت قبل
وبعد هلاقي ان انا بدأ يبقى عندي تفاصيل. خلينا برضو نشوف نظرة سريعة على السلايدرز اللي هنا. اول سلايدر هو سلايدر الاماونت، وهو ده بيقول لك ايه كمية الشاربنس اللي انت عايز تعملها. تاني سلايدر وهو الراديوس. الراديوس هنا هو حجم التغيير او التأثير في الحدة اللي انت هتعمله جوه الصورة. يعني كل بيكسل انت هتعمل شاربنس او تعمل حده بمقدار قد ايه على كل بيكسل. والديتيل بيقول لك هو انت الفرق او التباين عندك عند الايدجز بتاعت كل بيكسل هيبقى قد ايه. الماسكينج هنا، وده الماسكينج بيحدد لك الحتت اللي انت هيحصل فيها التاثير بتاع الشاربنس دي او مش هيحصل فيها التاثير بتاع الشاربنس. لو نزلنا يعني النويز ريدكشن فنلاقي اللوميننس والكلر، وكل واحده فيهم هنتحكم فيهم وهنتكلم فيها لما بعد شويه لما نيجي نتكلم في صوره فيها نويز. الصوره هنا ما فيهاش نويز تقريبا، فانا قلت هزود الشاربنس مني انا مصور رو، فانا عارف ان هو الشاربنس بتاعها مش موجود. طبعا برضو معلومه سريعه ان الكاميرا اصلا لما بتطلع لك صور جي بيج، فالصوره دي غالبا بيبقى مش غالبا، هو الصوره دي بيبقى معمول لها شاربنس جوه الكاميرا، فالكاميرا بتعمل لها شاربنس لو جي بيج، ولكن لما انت بتصور رو فالكاميرا ما بتعملش اي شاربنس. بص برضو بالنسبه للريديوس، فانا خلينا هنا الاماونت 80. بالنسبه للريديوس رول اوف ثumb كده، ان انت لو بتشتغل على صور لاندسكيب فانت الريديوس ده يفضل ان هو يكون صغير عشان الفاين ديتيلز بتاعتك تبقى مأثرة عليها. ولو بتشتغل على صور بورتري او ستيل لايف فيفضل ان الريديوس ده يبقى كبير. فانا هنا بان انا شغال على صورة بورتري فانا هزود الريديوس ممكن 1.5. بالنسبة للديتيل انا لو زودت الديتيل هلاقي ان انا بدأ يكون في عندي تفاصيل اكتر جوه الصورة. ولو زودت هتلاقي ان الدنيا بدأت تبقى مفيهاش تفاصيل. من الديتيل لو انا زودت الديتيل فالتكتشر اللي موجود في الصورة هيبدأ يبان. لو صورة عندي فيها تكتشر هتبدأ تبان التفاصيل بتاعت التكتشر ده. ولو قللت الديتيل لو عندي صورة فيها بلورنس شوية هلاقي ان الصورة بدأت توضح اكتر. فخلينا نخليها مثلا، خلينا نزود على الاخر نشوف التأثير بتاعها. طبعا انت مش عايز تخليها 100 اكيد، فمثلا خليها 35 هنا. دي نبقى هنا الأهم نقطة وهي الماسكينج. الماسكينج لو تكيت على اوبشن كي في الماك او الت في الويندوز فنلاقي ان انا لو بدأت اعمل سلايدر هيبين لي الحتت اللي فيها شاربنس. رول اوف ثامب برضو انت مش عايز تعمل شاربنس في الحتت اللي هي كده كده سوفت نوعا ما، او يعني معظم الحاجات دي بتكون الجلد بتاع البني ادمين انت مش عايز تعمل فيه شاربنس. السما انت مش عايز تعمل فيها شاربنس. انت الشاربنس بتعمله اكتر في الحاجات اللي فيها تكتشر لبس مثلا، او الحاجات اللي فيها تفاصيل الجبل مثلا او زرع موجود في الصورة عندك فتبدأ تعمل فيها. ولو انت عملته في الجلد فده بيبقى عشان افكت معين انت شغال عليه. مثلا كده خلينا نشوف قبل وبعد كده الصورة بتاعتي دلوقتي قبل بعد قبل بعد. فده قبل وبعد. لو لاحظنا ان انت التفاصيل بتاعتك في العين في الرموش وفي الشعر بدأت تبان. يعني لو جينا هنا مثلا للشعر وجينا شفنا قبل عامل ازاي بعد عامل ازاي الدنيا اوضح بكتير. التكتشر بتاع الطرحة برضو نفس الكلام قبل بعد
الدنيا بقت عندي اوضح بكتير. طبعا انا هنا ما عنديش نويز في الصوره، ده تم اي اس او 100 يعني، فمفيش عندي نويز جوه الصوره. طبعا تاني هو الموضوع انت بتدور على بالانس او توازن ما بين الحاجات دي كلها وانت شغال. فانا كده الصوره بالنسبه لي نوعا ما تمام. ممكن اكشن كمان نزود شاربنس سنه ل 90. خلينا نشوف. من غير بي والدنيا اوضح كتير جدا في الصوره عندي، او الحده بتاعت الصوره بقت زياده، بقت بطريقه كويسه. طبعا برضو من الحاجات التانية ان انت لما بتيجي تكسبورت الصوره او بتصدر الصوره او بتسيفها، فانت بتعمل شاربنس سواء للسكرين او شاربنس للصوره لو هتطلع عن طريق شاربنس فوت برنت، ودي هنتكلم عليها بالنسبه في الحته بتاعت ازاي نسيب الصوره. فانا كده الصوره بالنسبه لي تمام في حته الديتيل وشاربنس. تعال نشوف مثال تاني. مثلا الصوره دي، خلينا نعدل بسرعه الوايت بالانس كده، ندخل على التفاصيل. طيب لو شفنا الصوره، فهي هنا الصورة دي كانت متصورة على الاي اس او 20000. طبعا ده كان اضاءة 2.8 كمان، ف 1.1 اوفر 80. فالصورة نفسها فيها نويز كتير عشان الاي اس او العالي والاضاءة المنخفضة اللي موجودة في المنظر اللي انا بعمله. فانا هنا عايز اعمل اقلل النويز ريدكشن الاول. ما لو عندي نويز هقلل النويز ريدكشن، وبعد كده اظبط الشاربنس بعد ما اعملها. فانا خلينا نقول والله اللومينانس محتاجها تزيد 25، والديتيلز بتاعت اللومينانس نزودها. نفس الكلام في الكونتراست، عايزين نزودها قوي، ولكن كده تمام. لو انا بصيت بصة سريعة على الصورة قبل الانزوم قبل وبعد، فلان النويز عندي قلت جدا جوه الصورة. طيب بالنسبة لي للكارل نويز، انا لو جيت على كارل نويز انا مش شايف اي حاجة فيها كالر نويز، ولكن لو خليت هنا الكالر نويز هو اوريدي مديها 25، فلو قللتها هلاقي المفروض عندي الكالر نويز بدأت تظهر. اخليها 25 زي ما هي. طبعا لو زودتها ل 44 مش شايف ان هو عامل فرق كبير، فخليها زي ما هي 25، ومش هنغير اي حاجة تانية جواها. تعالى بقى نلعب في الشاربنس او نزود الشاربنس بتاع الصورة بتاعتي. غالبا انا بروح ل من 70 ل 90 في الحدود دي. خليها 75. الراديوس بتاعي زوده 1.8، والديتيلز خليها على 30 ممكن. وبالنسبة للماسكينج فنزوم اوت ونبدأ نشوف انا عايز الشاربنس اللي انا عملته ده يكون فين
بالظبط. تعال شوف كده الصورة قبل والصورة بعد. قللت النويز، ممكن نزود كمان الشاربنس هنا شوية. فأنا قللت النويز، زودت الشاربنس بتاع الصورة. فأنا قللت النويز وزودت الشاربنس بتاع الصورة، والصورة بقت أفضل بكتير. يبقى أنا عامة لما باجي أتحكم في الديتيلز والنويز أو الشاربنس والنويز، فأنا لو عندي نويز أبدأ أقلل النويز بتاعتي الأول، بعد كده أظبط الشاربنس على حسب الحاجة اللي أنا محتاجها، بحيث إن هي تزود لي الشاربنس عندي في الصورة من غير ما تأثر على الكواليتي او الشكل بتاع الصوره نفسها. عايزين ناخد كمان مثال، ناخد لاندسكيب. شوف الصوره دي، والصوره دي طبعا من الصور اللي احنا اشتغلنا عليها في فيديو الكالر جريدنج. فخلينا نشوفها متصوره على 1600. الكاميرا بتاعتي على 1600 ستيل النويز فيها بتبقى كويسه، مش احسن حاجه. فانا ما فيش هنا نويز واضحه قدامي، خاصة ان انا غالبا ما عملتش اي ريكفرنج للشادوز اللي موجودة في الصورة. فبالتالي عندي هنا الدنيا بالنسبة للنويز تمام. بس خلينا نشوف الشاربنس، بحيث ان احنا نشوف شاربنس لصورة فيها لاندسكيب. فخلينا برضو انا هنا عايز آه هنا انا عايز اشوف الشاربنس، خليه 80. الراديوس من احنا قلنا هنا هنلعب فايل ديتيلز، فخليها 1.1 for 1. وبالنسبة للديتيلز فنزودها او نخليها بس 30. وبالنسبة للماسكينج، لو عملت ماسكينج للصورة بحيث ان انا احدد الاماكن اللي هيحصل فيها شاربنس. طبعا الاماكن البيضاء دي هي اللي بيحصل فيها شاربنس، فانا خليها مثلا يبقى في شاربنس هنا في النجوم وفي شاربنس هنا في التفاصيل. خلينا نعمل زوم ونشوف الصورة قبل وبعد. طبعا انت لو عايز تزود الشاربنس برضو ممكن نزود ديتيلز، ممكن نزود هنا قبل وبعد. طبعا التفاصيل بتاعت الجبل نفسها بدأت تبقى واضحة معايا بعد. فده طريقة من الطرق اللي ممكن نستخدمها. خلينا بقى نشوف حاجة تانية، وهي النويز، الدي نويز بالاي اي. لو شفنا الصورة دي متصورة على ايس او 40000، وانا واضح عندي كمية الدي نويز، كمية الضوضاء او الشوشرة اللي موجودة في الصورة كبيرة شويتين ثلاثة. فخلينا نعمل دي نويز. والدي نويز بيعمل ب الدينويز بيستخدم الاي اي عشان يعمل لك دينويز للصوره، ولكن في مشكله ولازم تبقى واخد بالك منها عقبال ما الصوره تخلص. خلينا نشرحها بسرعه. دلوقتي الدينويز ده بياخد الصوره نفسها وبيعمل بيكسلز جديده، فبالتالي هو بيغير في محتوى الصوره بالذكاء الاصطناعي. وعشان كده الصور اللي معمول فيها دينويز او سوبر ريزوليوشن او الحاجات دي، الصور دي ما
تنفعش تتقدم مثلا في مسابقه زي مسابقات الورد بريس. تمام. فانت لو بتصور صحافه او بتصور دوكيومنتري والصوره بتاعتك المفروض ما تلعبش فيها خالص، فانت ما ينفعش تستخدم دي نويز. هيبقى الحل بتاعك ان انت تستخدم المانوال نويز ريدكشن، وهنشوف برضو هنشوف دي نويز هيعمل ايه هنا في الصوره دي، وهنشوف بعديها ازاي ممكن نطلع نتيجه قريبه عن طريق المانوال دي نويز او المانوال نويز ريدكشن. شوف الاول هو هيبقى عامل ازاي. طبعا هو بياخد وقت شويه، خلينا قاعدين اهو مستنيين. طبعا هو هنا شغال بقاله ربع ساعة تقريبا، خلاص خلص. ولكن يعني وهو شغال طبعا موقف كل حاجة، حتى وقف السكرين ريكوردينج، مش متأكد ليه، بس ممكن عشان البروسيس نفسها تقيلة على الجهاز نفسه. فخلينا نشوف النتيجة بتاعتنا. خلينا نعمل زوم ونشوف هو عمل ايه. هو قلل فعلا النويز في الصورة، ولكن الصورة بقى فيها بقت ناعمة بزيادة، محتاجين نقلل الكمية بتاعت الدي نويز اللي هو عاملها. دي نقطة تانية بقى، لو هنا هنلاحظ ان هو عمل لي علامتين تعجب. اول علامة عند الرو ديتيلز، وهو بيقول لي هنا ان الرو ديتيلز دي كده كده بيعملها وانس ان انت استخدمت دي نويز او سوبر ريزوليوشن، فالرو ديتيلز تعملها. ولو انت استخدمت دي نويز فما ينفعش تستخدم السوبر ريزوليوشن. خلينا بس هنا الاول نقلل النويز، الدي نويز اللي هو عامله شويه. خلاص هو عاملها هنا 50، فخلينا نروح لممكن 40 كده افضل شويه. خلينا كده افضل، كده الدنيا افضل شويه، ولكن خلينا برضو نزود الشاربنس عندي في الصوره. نعمل زوم ونشوف الصوره قبل وبعد. ادي الصوره قبل فيها نويز كتير، صورة بعد الدنيا بقت أوضح، النويز بقى أقل جدا. تمام. خلينا بقى ناخد دي، ناخد منها نسخة كده. أوكي. ونرجع هنا على الصورة الأصلية ونشيل دي نويز ونعمل. هنا هتلاقي النويز عندي رجعت تاني. خلينا بقى نعملها احنا مانوال، نشوف هل ينفع نوصل اصلا لنتيجة قريبة او احسن كمان من النتيجة بتاعت ال AI ولا لا. خلينا بقى نشوف الاتنين جنب بعض. عندي هنا على اليمين دي الصورة بالمانوال نويز ريدكشن، والصورة على الشمال ده الدي نويز بالاي اي. خلينا نزوم مرة كمان ونشوف التفاصيل. طبعا لو لاحظنا ان هو يعني التفاصيل بتاعته احسن بكتير من المانوال. بس خلينا نبص كده على الراجل. طبعا في هنا الالوان نفسها اتغيرت، يعني الكونتراست بتاع الالوان نفسه اتغير. تمام. فهو هنلاحظ حتى ان هو بقى فيه تفاصيل حتى في الراجل، يعني التفاصيل دي ما كانتش موجوده اصلا. يعني خلينا كده نشوف قبل. مش عارف اجيب دي قبل، مش هجيب الريفرنس قبل طبعا وبعد. تمام. ف الدي نويز اداه قويه جدا كاي اي كاستخدامها، ولكن فكر قبل ما استخدمها، لان هي ممكن تطلعك من حتت معينه. هي استخدام الدي نويز هيخليها الصوره نفسها مش كواليفايد
كصورة صحفية مش مؤهلة إن هي تبقى صورة صحفية بتأثر أو بتوثق الواقع، لأن هو بياخد الصورة نفسها وبيعمل بيكسلز جديدة جوه الصورة، فبالتالي الصورة نفسها ما بتبقاش صورة، ولكن هي حاجة مولدة عن طريق الذكاء الاصطناعي، تفاصيل كتير جواها. فخلي بالك من النقطة دي. آخر حاجة أنا كلام عليها السوبر ريزوليوشن، والسوبر ريزوليوشن هو بيزود لك الريزوليوشن بتاع الصورة. فأنت مثلا لو عندك الصورة الريزوليوشن بتاع 6000 في 6000 مثلا، فهو بيزود لك الريزوليوشن ده يخليه 12000 12000 برضه نفس الكلام. خلي بالك لأن هو بيعمل كده عن طريق إن هو بيولد بيكسلز جديدة، فبالتالي برضو الصورة مش هتبقى مؤهلة ان هي تبقى صورة صحفية او صورة وثائقية. فانت لو انت بتصور ايفنت، بتصور لكلاينت، بتصور لحد، فانت ممكن تستخدم الاي اي هنا. ولكن لو انت بتصور لشغل وثائقي او شغل دوكيومنتري، يفضل ان انت تبعد عنها، لان غالبا الرولز بتاعت المسابقات والرولز بتاعت المجلات الصحفيه كلها ستريكت قوي في الحته دي، وحته استخدام الاي اي ان انت ما تستخدمهاش. فاحنا كده عرفنا ايه هو الشاربنس وايه هو النويز، وازاي نزود شاربنس جوه عندي في الصوره عن طريق الديتيل بانل، وازاي نقلل النويز لو في نويز عندي، واسباب النويز اللي بتبقى موجوده ايه، ولو في نويز ازاي نقللها عن طريق المانوال نويز ريدكشن وعن طريق الدي نويز بالاي اي. اكتب عليها تحت انت بتستخدم ديتيل بانلز ولا لا، بزود الشاربنس ولا لا عندك في الصوره. وما تنساش تعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، فعل الجرس، واشوفكم الاسبوع الجاي في فيديو جديد في اللايت روم. سلام.